السلام عليكم يا احلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اسمحوا لي ما بقيتش حطيت لكم حتى فيديو، مرضت اختكم في البحر، مرضت. الله يشافي الجميع يا ربي. هذا الصباح غادا نفيق وغادا نصايب الفطور في ال chambre ديالي، لا عاقبيه مالي لوطيل يعيطوا لي البوليس. والله العظيم ما عجبنيش الفطور ديال لوطيل، اول اوتيل ما يعجبنيش الفطور فيه. بصراحة وانا دائما راكم تعرفوني خواتاتي وخوتي، كتعرفوني دائما عندي ال matériel في الطوموبيله، عندي البوطه، عندي القهوة، عندي الحليب، عندي كل شيء. هانتوما غتفرجوا فيا شنو غندير في ال chambre. شوفوا انا كنطل باش ما يطلع ليا حتى شي واحد، وغادا نتوما تبعوا معايا. هانتوما شعلت البوطه وحطيت الحليب كيفيد، عندي القهوة ولكن ما بغيتش نديرها خصها تعطي الريحة في l'hôtel. انا غدرت غير الحليب وغادا ندير نيسكافيه. هانتوما كتشوفوا والله العظيم الا الموت ديال الضحك، عرفتي الموت ديال الضحك. شوف كنطل باش ما يطلع ليا حتى واحد، شوف ما يشوفني حتى واحد في الشرجم ليه. والشتا كتصب، صبحة كتصب الشتا. هانتوما ها القهوة والتيرمو جبتها، هنا الكوكوط ديال القهوة ولكن خفت تعطي الريحة، درت غير الحليب ونسكافيه، les tasses عندي، الفرماج عندي، ال confiture خديت غير داك الكومير او الباكيت خديته، مشى الراجل جابه في الصباح. هانتوما هاد الفخومبواز غزال ديال ال confiture، ها العصير، كلشي عندي. علاش غادا نمشي؟ والفطور غالي هنايا، مغلينو دايرين 15 اورو الواحد، يعني 3000 ريال الواحد. وكان عزوين والله العظيم. اول مرة كنصايب فطور في ال chambre، يعني في البيت ديال لوطيل، اول مرة. هانتوما درت الحليب، فيت الحليب ودرت نيسكافي. هانتوما كتشوفوا علاش ما نديرش الفطور في البيت ديالي، في ال chambre ديالي، ولكن بلا ما يعاقوا بيا. وكاين l'alarme ثاني، كون درت القهوة غتبقى تغوط l'alarme. درت غير الحليب فات ونسكافيه، هذه زوينة دائما كلشي عندي. ها انتم درت des tartines، ها انتم كاع ما تضحكوا عليا خوتي وخواتاتي. المهم نفطر، ما غاديش نخرج نبقى نقلب على الفطور، فينا قهوة غنفطر ولا restaurant غنفطر. المهم غنفطر صافي، غنشدو الطريق باش غادا نمشي عند ولدي la Normandie. حنا في la région ديال Normandie، ولكن هو بعيد علينا واحد الساعة ونص دابا ديال الطريق. صباح هاد الشتا وصباح البرد، كلشي بالمونطوات والمضوء، البحر خاوية. انتم غادي تشوفوا يعني اش غنقول لكم، الدنيا مظلمة، الدنيا مظلمة. صافي غادي نشدو الطريق، بقاو معايا ما تمشيو فين باش نديكم معايا عند ولدي. دابا يا احلى متتبعين غنجلس نشرب قهوة ضروري، حيت فطرنا تقريبا شي ساعة ونص هادي، ضروري القهوة كنرجعوا المزاج ديالنا، المخ ديالنا، ضروري القهوة كحلة. ولكن راه الشتا خيط من السما. بقاو معايا ما تمشيو فين، راه غيعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله، بقاو معايا. ما يشفى في هذا العباد الا محمد سيدي وهي سيدي. يا ولدي والرحيم الله، يا ولدي والرحيم الله، يا ولدي والرحيم الله، يا ولدي والرحيم الله. اللهم صل على النبي، صلوا على الهادي. ما يشفع في هذا العباد الا محمد سيدي وهي سيدي. يا ولدي والرحيم الله، يا ولدي والرحيم الله، يا ولدي والرحيم الله، يا ولدي والرحيم الله. يا لالا يا لالا هاتي معاني وسرا، يا لالا يا لالا هانوني يا حضار، يا لالا يا لالا أحمد قرة عيوني، يا لالا يا لالا به نعقد ونتمار، يا لالا يا لالا. الله الله يا الله الله يا مولانا. صار. زيدوا الصلاة والسلام يا حضرين معانا سيدي ويا سيدي. إيه يا ودي والرحيم الله، يا ودي والرحيم الله. إيه يا ودي والرحيم الله، يا ودي والرحيم الله. آه يا لا لا يا لا لا يا من هو مثلي، يا لا لا يا لا لا، هايم في حبي سكران، يا لا لا يا لا لا، الخمر شعشعوني، يا لا لا يا لا لا، وانا في طبعي مسران. يا لا لا يا لا لا، الله يا الله الله يا مولانا، زيدوا الصلاة والسلام يا حضرين معانا سيدي ويا سيدي. إيه يا ودي والرحيم الله، يا ودي والرحيم الله. إيه يا ودي والرحيم الله، يا ودي والرحيم الله. اللهم صل على النبي، صلوا على الهادي. أيوة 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 يا الشريفة يهديك الله، ما يشفع في هذا العبد إلا محمد. أيوة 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 يا الشريفة يهديك الله، أو يا طالع المقام بالشدة والطاعة. أيوة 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 يا الشريفة يهديك الله، وسيدنا محمد لحبيب صاحب الشفاعة. أيوة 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 يا شريفة يهديك الله، اللهم صل على النبي يا الله مولانا، يا الله مولانا، صلوا عليه الحبيب يا الله مولانا، يا الله مولانا، نحبك مولاي عسلم يا الله مولانا، يا الله مولانا. ودابا يا اغلى المتتبعين انتهى هذا الفيديو ديال اليوم او الحلقة ديال اليوم. باش ما يجيكمش الفيديو طويل، غدا ان شاء الله نكملوا الحلقة ديال الطريق وديال السفيره كلها. مع السلامة، الى الحلقة القادمة ان شاء الله.